السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنخدم لكم هاد الضريس، كيجي زوين وكيجي ساهل في الخدمة ديالو. بسم الله، نبداو على بركة الله. كيف كتشوفوا دائما البرا النمرة 5 والحريم مبروم على 3 ديال الشعرات. نبداو بسم الله. انا خدمت لكم هادو كيف تشوفوا، داك انا نخدم لكم الشكل ديالو بحال يلا ندير البداية دابا. نضرب الغرزه الاولى، الغرزه الثانية كيف كتشوفوا، واحد. غنبقاو نمشيو نشوف هاد جوج غريزات كيف كتشوفوا. كنبقى نمشيو نجي في هاد الغريزات جوج. غنحسبو هنايا واحد جوج، هاهي واحد جوج ثلاثة. نرجع كيف كتشوفوا، ها واحد، العوينة الثانية، الثالثة، 4 ديال العوينات. كنهبطوا هنايا ولا جات 3 ديال الغريزات ولا 2 غريزات، وهنايا ثاني نخلو كتكون جات 2 غريزات هنايا. كنديروا الغرزه الاولى والغرزه الثانية، كنمشيو لهاد 2 غريزات اللي هنايا في هاد، باش غنكملوا 4 ديال الغرزات، 3 4. هي عندنا 1 2 3 4. كنضرب الثوب وكنرجع 1 2 3 4. دابا كنضربو هكذا في الثوب وكنزيدو، بغينا نزيدو الضريس الثاني كنجو هنا نفس الطريقة، ها الغرزه الاولى ها الغرزه الثانية، وكنبداو في الضريس الثاني كيف درنا ليه في الاول صافي. وكنبقاو نمشيو نجيو بحكا نفس الطريقة. انا عندي لكم السواقة باش ما نطولش لكم الفيديو ما يجيش الفيديو ممل. عندي لكم السواقة ديال هنايا. ما تنساوش لعجبكم الفيديو، ما تنساوناش من اللايك واشتراك بالقناة. الا كنتو جداد اول مرة تدخلوا للقناة اشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس باش توصلكم كل جديد. دابا هاد الخيط غنخليه نخدم به الطريس هنايا، وضروري ندير خيط اخر لان هنايا ثاني نشوفوا 1 2 3 نجو لهنايا لهاد الغريزة هنايا. ضروري نحبكو جوج ديال الحبكات، واحد جوج. كنجيو وسط هاد الحبكات اللي حبكنا وكنلوو جوج لويات، كنديرو الضريس ديال واحد هكذا كتشوفوا. كنقلبوا الخيط هكذا وكنحبكوا على هاد الضريس، واحد جوج، كنحبكوا عليه ثلاثة ديال الحبكات كيف كتشوفوا. نجو تاني هنا ونحبكوا على الضريس هنا هكذا جوج ديال الحبكات باش نركبوا عليهم ضريس ديال واحد ثاني. كتشوفوا انا حبكت هنايا جوج حبكات في نفس هاد بين العوينات، كندير ضريس اخر كتشوفوا، كنحبك عليه ثاني واحد جوج، ها ثلاثة. كنجي نفس ثاني هنايا وغنحبك جوج حبكات، واحد ها جوج، ونزيد الضريس الثالث نفس الطريقة. كنحبك كنثني جوج لويات على البرة صافي، كنحبك على هذاك الضريس هكذا. دابا كتشوفوا الضريس كيجي زوين صافي. دابا هادو اللي بقاو لينا هنايا كيف كتشوفوا بقاو لينا هنايا، كي غنديروا لهاد الخيط. بالنسبة بعد تبداو باش ما يجيكمش الخيط يبقى لكم العيب هنايا، خاص يجي بحال دابا. انا بلاتي غنكمل لكم هنايا ونوريكم الطريقة. غنهبط مع هاد الغريزات هكذا كيف كتشوفوا صافي. وبالنسبة اللي بغيت تبداو من هنايا، بحال دابا انا نوريكم. انا عندها من هنا ندير انا بحال الا خدمت الضريسات وبغيت نزوق، نبدا الزواقه، بعد نبدا من هنا نضرب هاد الجغريزات هنا عاديين بحال هادو، عاد نبدا الحبيك باش نهبط ثاني هنايا. بعد سالي نضرب الجغريزات اللي بقاو هنا ونطلع ثاني هاد الغريزات اللي هنا الى نبدا ثاني الخدمة باش يمشي خيط واحد، باش ما ندخلوا الخيط هنا ما يبانش العيب هنايا. كيف بلاتي نوريكم كيف دابا هبط هاد الخيط هنا، غيكون عندي الضريس هنايا هذا كامل. غنبدا نطلع مع الضريس واحد جوج غريزات الى عندها ثاني نبدا هاد الضريس ها فينا كيف كتشوف. وهذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى الفيديو يكون عجبكم وتستافدوا منه، وما تنسوناش من لايك وتعليق باش تحفزونا، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم.